الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأصل والريحان. سبحان الله سبحان الله. وبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله. وبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان وبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنفعات في البحر كالأعلام وبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله. سبحان الله سبحان الله.